شكون اللي بدات توجد في اللحم تاع رمضان؟ كالعادة والعوايد، والله لا يقطع علينا عادة. روح directement عند boucherie بلال، خيرت كبش اللي يملى العين، وفهمته كيف ما يقصهولي كيما كل رمضان، ولا حاجة تجي مستفه وحدها باش ما تجيني ساهله هكا، au moins يبقى لي غير الدجاج وال viande hachée و les petits trucs هذوك. لهنا يجيو des pâtes اللي جايين spécialement تاع شوربة ويجيو مقصوصين صغار، mais يشوفوا لي النظافة كيف كلش مفروز. plusieurs packs اللي هنا يجيو spécialement côtelettes، حتى يجيو نهارات وتكونوا مشكم قادرين ولا نديروا فيه قليان ولا tout dépend. لهنا يجي le pack spécialement اللي فيه السن، كاين لهنا اللي باين طولو مكتوبة فيه الكرومه، parce que كاينه اللي تكون صغيرة مثل ما تعرفش وتخربط بين اللحم. الكتف يجيو تلقاو مكتوب فيه كتف. كل حاجة البنات تلقاو واش مكتوب فيها باش ما نتوما ما تغلطوش وتجيكم كل حاجة على قد يديكم، باش كي نجيو نخدموا في رمضان même حنا نسهلوا على رواحتينا. la souris تلقاي مكتوب فيهم la souris، gigot، كامل البنات، و même les poulets farcis، la viande farcie، tout نجيبو كيف كيف من عند boucherie بلال. ونحب نقول لكم بلي هذا مراهوش كبش كامل، parce que انا نقصت منه باش نخرج من داري. نحب نقول لكم البنات، اللي حب ربي يطرح له البركة في رزقه وفي ماله في رمضان. صدقوا البنات، تشروا اللحم مدوا منه، تقدوا اقدوا ليكم واقدوا الوحيد قراب ليكم ولا اللي تكونوا تعرفوهم ولا اللي صح ناس مساكن ما عندهمش، وفرحوهم. هذا واش حبيت نقول لكم. كيف كيف جبت من عنده الثوم المقشر، هني تروحي ضربه واحدة و comme ça نحط كل شيء في ال congélateur. نكمل معاكم صحاباتي، يشوفوا القديان حوايج رمضان، بالك تتفكروا حاجة تكونوا نسيتوها ولا كيما العظام اللي هو البيض. انا exemple les capsules تاعي هادوما ما يخطونيش، تاع القهوه، même هادوما تاع l'appareil تاعي اللي في الدار الاخرى من نلقى كيف كيف نخطف. ال pistache، اللوز والجوز، وهذوك السيبه كنت شريتها من قبل. هادوما كيف كيف، هادوما شريتهم زيادة باش ندوقهم انا وولادي، parce que كنت نشوفهم بزاف في التيك توك وانا ما دقتهمش، ما نكذبش عليكم. هذه كيف كيف نوتيلا، انا شمسو كي يخرج حتى ويهز لك ال panier. الملسوقه، الورقة البراق، نحب نشري الاخرين انايا اللي نلقاوهم في ال marché وكلش، كل يوم نجيبوهم. جبت كيف كيف la chapelure en cas où وحده تكون نسات la chapelure كي نديرو حوايج panés. les fromages نوعت، كل مرة نخطف هكا. جبت ال fromage fumé Président، هدايا ال sachet الكبير، هادوما ال carré هادوما تاع Président، شريت deux boîtes. ال fromage rouge شريت une demi-boule كيما هكا، نص تاع واحدة كبيرة ضربه واحده. الخل البنات، الزهر، ice tea، ال gruyère، ال cheddar، كامل genre les fromages جبت منهم parce que نطيبو بزاف surtout رمضان، راه معمر غير فراميج. هادوما كيف كيف les viandes fumées، وهادوما كل parfois نديرو كيف كيف. انا ندير، تعرفوني Lazy Susan، وندير فيه la charcuterie surtout كي ندير قليان وهكا. هدايا الفروماج تاع Petit Pat، هذا يحبوه به بلا فاش كي غير باش نحب نديرهم في الفروماج، وساعات كندير الطوال كيف كيف. هادوما شتو هادوما تاع les hamburgers، انا نديرهم même في les gratins، ندير étage من تحت يجيو يتلاصقوا، تجي vraiment مفرمجه كيما يقولوا. ال camembert، le tout beaucoup plus واش اسمه ال poulet fumé. الزهر شريت ال rose، شريت الابيض. السكر انا parce que تعرفوني ما ناكلش بالسكر، قهوتي sans sucre، mais على جال le thé نشري هدايا parce que جاي naturel ما يسمنش. هادوما les diffuseurs تاع l'orage، نموت على الريحة تاعهم، اعزكم الله. les sacs poubelle شريت ضربه واحدة plusieurs. الفردو ضربه واحدة تاع الحليب. هذا ال papier essuie-tout، papier toilette، اعزكم الله. هادوما هم باينين، انا طول نشريهم هذوكا directement بالكبار. قسمتهم لكم en deux parties، دوك نزيد نحط لكم دركا la deuxième partie بعد نكمل لكم كامل واش شريت.